بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنقدم لكم تغطية مختصرة لأحداث اليوم الثاني من بطولة مينتون الدولية لجمال الخيل العربي الأصيل لعام 2022، واللي هيكون على جزئين. الجزء الأول هنتكلم عن المراكز الثلاثة الأولى في فئات الذكور الأمهار والفحول، والجزء الثاني هيكون إن شاء الله عن البطولة الختامية لكل فئة من الفئات الستة، وهنعرض فيها أصحاب الميداليات الذهبية والفضية والبرونزية في كل فئة، والجزئين تم نشرهم في توقيت واحد. قبل ما نبدأ ما تنسوش اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتنا، ولايك للفيديو علشان نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولا فئة الأمهار عمر سنة، ودي بتتكون من مجموعتين. المجموعة الأولى اللي هي كلاس 6A المفروض يشارك فيها 7 أمهار، حضر منهم 4 وغاب 3، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي. المركز الأول حصل عليه المهر الرائع بلادن AA من الأب الأسطورة المصري الأيال AA والأم الفرس بروميتيدا، وهو إنتاج مربط جناو بودلاسكي في بولندا وملك مربط أرييلا في فلسطين، وبيعرضوا العارض الدولي رافائيل كورتي. المهر حصل على تقييم 93.8%. المركز الثاني حصل عليه المهر الجميل جيم مارك AT من الأب الفحل البطل جيار ميا لوا والأم الفرس شان مارك GK، وهو إنتاج وملك مربط الثمامة في قطر، وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. المهر حصل على تقييم 92.17%. المركز الثالث حصل عليه المهر الجميل أصايل أوتاد من الأب الفحل BSE الراكان والأم الفرس أصايل رومانا، وهو إنتاج خالد النغمشي وملك مربط أصايل في الكويت، وبيعرضوا العرض الدولي جوسيبي فيترو. المهر حصل على تقييم 91.83%. المجموعة الثانية وهي كلاس 6B المفروض يشارك فيها 6 أمهار، حضر 4 وغاب 2، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي. المركز الأول حصل عليه المهر البطل باز الجسمية من الأب البطل إكزالت والأم الفرس MD ميركا، وهو إنتاج مربط الجاسمية في قطر وملك مربط أكمل في السعودية، وبيعرضوا العرض الدولي جلين شوكنز. المهر حصل على تقييم 93.75%. المركز الثاني حصل عليه المهر الجميل امبريدور AT من الأب البطل HL الغندور والأم الفرس إمارة AT، وهو إنتاج وملك مربط الثمامة في قطر، وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. المهر حصل على تقييم 92. المركز الثالث حصل عليه المهر الجميل JS تروي من الأب البطل دومينيك M والأم الفرس دي غنيمة، وهو إنتاج وملك مربط الجواهر في الإمارات، وبيعرضوا العرض الدولي جيرالد كورتز. المهر حصل على تقييم 91.92%. ثانيا فئة الأمهار عمر 2، ودي مجموعة واحدة كلاس 7 المفروض يشارك فيها 9 أمهار، 5 حضروا وغاب 4، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي. المركز الأول حصل عليه المهر البطل دي شرار من الأب البطل دي سراج والأم الفرس FT شايلة، وهو إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات، وبيعرضوا العارض الدولي باولو كاباتشي. المهر حصل على تقييم 93.50%، وكسب بالطيب بعد ما تساوى مع صاحب المركز الثاني. المركز الثاني حصل عليه المهر البطل LR سولوميو من الأب البطل AJ رادمان والأم الفرس LR بوينا ميا، وهو إنتاج مربط لاس روزس في أوروغواي وملك مربط الشحانية في قطر، وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. المهر حصل على تقييم 93.50%. المركز الثالث حصل عليه المهر إمبريال بابل من الأب البطل غيث الزبير والأم الفرس إدم بيوتي KA، وهو إنتاج لويزا بابل زو وملك مربط الحامي في ألمانيا، وبيعرضوا العرض الدولي أندريا بوسكارينو. المهر حصل على تقييم 91.58%. ثالثا فئة الأمهار عمر 3 سنوات، ودي برضو مجموعة واحدة كلاس 8
المفروض يشارك فيها 6 أمهار، حضر منهم 5 وغاب 1. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي: المركز الأول حصل عليه المهر الرائع حاضر الشقب من الأب البطل إينوتري EEA والأم الفرس هيام الشقب، وهو إنتاج وملك مربط الشقب في قطر. وبيعرضوا العرض الدولي رافائيل كورتي. المهر حصل على تقييم 93.42%. المركز الثاني حصل عليه المهر الجميل رفيع الرايات من الأب الأسطورة إكسكاليبر EA والأم الفرس آلاء الرايات، وهو إنتاج عبد الكريم بشير من الكويت وملك مربط الابتهاج في الكويت. وبيعرضوا العرض الدولي مايلز بوكلي. المهر حصل على تقييم 92.58%. المركز الثالث حصل عليه المهر الجميل دي فنان من الأب الأسطورة إكسكاليبر EA والأم الفرس الرائعة إلي فلامينكا، وهو إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات. وبيعرضوا العرض الدولي باولو كاباتشي. المهر حصل على تقييم 91.92%. رابعا فئة الفحول من عمر 4 ل7 سنوات، ودي مجموعة واحدة كلاس 9، المفروض يشارك فيها 6 فحول، حضر 5 وغاب 1. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي: المركز الأول حصل عليه الفحل البطل HL الغندور من الأب الفحل HB شاكر تي والأم الفرس لونكو بيبي ماريا، وهو إنتاج مربط داتش ماثي في تشيلي وملك مربط هنايا في سويسرا. وبيعرضوا العرض الدولي فرانك سبونيل. الفحل حصل على تقييم 94.50%. المركز الثاني حصل عليه الفحل البطل حربي العدوان من الأب البطل عصفور الوعب والأم الفرس واضحة العدوان، وهو إنتاج وملك مربط العدواني في الكويت. وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. الفحل حصل على تقييم 93.33%. المركز الثالث حصل عليه الفحل الجميل دي أرغد من الأب الأسطورة FA الرشيم والأم الفرس كريستال تيرارا، وهو إنتاج مربط دبي في الإمارات وملك مربط أصايل في الكويت. وبيعرضوا العرض الدولي جوسيبي فيترو. الفحل حصل على تقييم 92.42%. خامسا ودي آخر فئة في اليوم الثاني، وهي فئة الفحول عمر 8 سنوات وأكبر كلاس 10، وشارك فيها 4 فحول. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى فيها كالآتي: المركز الأول حصل عليه الفحل البطل والأسطورة ألكسندر من الأب الأسطورة إكسكاليبر EA والأم الفرس الجميلة AR موست إرزيستابل، وهو إنتاج مربط فرانسيس بوتلر وبراندي كارسون في الولايات المتحدة وملك مربط السيد في السعودية. وبيعرضوا العرض الدولي باولو كاباتشي. الفحل حصل على تقييم 94.25%. المركز الثاني حصل عليه الفحل البطل شاكار بيجاسوس من الأب الفحل شايز المدان والأم الفرس جميل بيجاسوس، وهو إنتاج سبوليو راؤول لوزيانو من البرازيل وملك مربط شاهر في السعودية. وبيعرضوا العرض الدولي جيوسيبي فيترو. الفحل حصل على تقييم 94.8%. المركز الثالث حصل عليه الفحل البطل إكويبورن KA من الأب الأسطورة QR مارك والأم الفرس الرائعة إسبادريلا، وهو إنتاج وملك مربط نوك أريبيانز في بلجيكا. وبيعرضوا العرض الدولي جلين شوكنز. الفحل حصل على تقييم 93.25%. وبكده يكون انتهت فئات الذكور، ولكن لسه الختام وهو أهم جزء. تابعونا في تغطية الجزء الثاني من فعاليات اليوم الثاني والأخير، واللي فيه عرض البطولة في كل فئة من الفئات ال6 و12 في نفس التوقيت مع الجزء الأول. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. استنونا في فيديو جديد مع سلسلة فيديوهات الخيول العربية. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك للفيديو. شكرا للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.